ايوا بسلامه المغرب الحبيب، ان شاء الله نرجعوا ناجحين ان شاء الله. وان شاء الله عندي الطيارة عاد خصنا نمشيو لمونريال في كندا، وعاد عاود نهبطوا لامريكا باش نعملوا التجربة ديالنا. وربما كاين بعض الناس اللي كيتسائلوا كيقولوا علاش هاد التماره كاملة وغادي تسنى. دابا تقريبا خصني نتسنى 18 ساعة في المطار هنايا في لشبونه حتى نشبر الطيارة ديال كندا. فالجواب هو طبعا يعني ملي كيكون سفر اطول يعني عموما كتكون اقتصادية اكثر، فكنحاولوا نقتصدوا قدر الاستطاع يعني باش يبقى يعني الفلوس ديال المشروع يمشي لاهم اشياء، واذا كان باقي ديك الساعة ماشي مشكل نصرفوها على السفر. ولكن دابا حاليا غادي نحتاج باش نسافر تقريبا يومين، غادي يكون متعب جدا. ودابا ان شاء الله سولت السيد اللي في ال sécurité، سولته واش من بلاصة اللي تنصحني اللي تكون مزيانه للنعاس. ايوا قال لي مر واحد ال marché. ايوا ان شاء الله نجبرو شي بلاصة مزيونه باش نتكاو فيها واحد.